السلام عليكم لي باك انفورماتيك. اليوم باش نخدمو مع بعضنا اكزرسيس كومبلكس. معكم تقوى ضيفي ومرحبا بالناس الكل في كلاس انفيرس. باهي، هذه لينونسي متاعنا. باش نعطيكم نصيحة، اول ما تاخذ لينونسي تقرا الكيستيون الكل بليتو، تقرا الاكزرسيس من اول كيستيون لاخر كيستيون، وتحط هكا دي بتي رمارك تسهلك من بعد الخدمة. نوريكم كيفاش. باهي، اول كيستيون mettre sous forme cartésienne un nombre complexe 4 moins 2i le tout au carré. سهلة، معناها هذه باش تعملها ديفلوبمون وتخرجها في شكل a plus ib. اوكي. b résoudre dans C l'équation z carré plus 2 moins 4i fois z moins 6 égale à 0. باينة دلتا. اللي بعده pour un nombre complexe z on pose f de z égale à z cube plus 2 moins 2i fois z carré plus 2 plus 4i fois z moins 12. أول question قالك montrer que l'équation f de z admet une solution imaginaire. كي يقولي imaginaire راهي كالبارتي هذي، يعني يكون في شكل i fois b. imaginaire pur z0 que l'on déterminera. هنا يقولك تخبث شوي، تمشي تتعدى ديريكتومون للكيستيون اللي بعده. شنو باش تقرا؟ باش تقرا عطاك اف دو زد ايكال زد بلس دو زي فاكتور حاجه ايكواسيون دو سكوند دوغري. اوكي، هذه في العدد باش ديفلوبمون تاع زد كوب اللي هي زد موان زد زيرو، دونك هي زد زيرو مش هذه، هو عطيك بلس دو زي دونك زد زيرو ايكالا موان دو زي. تجي لهنا تعوض بموان دو زي تلقى ليكواسيون كلها ايكالا زيرو. كيستيون سي بليتو بي déterminer le nombre complexe b i c. اوكي، هنا باش تعمل ديفلوبمون وتقابلهم بهذه كيما كنا نخدمو عام دوزيام اني. اخر حاجة résoudre alors l'équation f de z égale 0 باش تخرجلو لي سوليسيون الكل. باهي، البارتي اللي بعدها باش تكون بارتي جيومتريك، خليوها على جنب. نبداو بالبارتي الاولى. نبداو بالبوتي تا produit remarquable 4 carré moins 2ab moins 2 fois 4 fois 2i plus b au carré plus 2i au carré تعطينا 16 moins 16i. b هنا 2 carré تعطينا 4 و i carré تعطينا moins 1 donc égal à 12 moins 16i. alors الكات موان دو زي لتو كاري تعطينا 12 موان 16 اي. هذه استحفظوا بها وركزوا فيها في الكيستيون اللي بعده تشوفوا شنو باش تصلح. البيتي بي باش نخدمو بالدلتا. نصيحة لوجه الله ديما خرج الا والبي والسي وحدهم باش ما تعملش فوت دو سين يتهلك بها الدنيا الكل. باهي، البي كاري اللي هي 2 موان 4 اي لتو كاري موان 4 سي يعني موان 4 فوا 1 fois moins 6 تعطيني 2 carré égale à 4 moins 2ab يعني moins 2 fois 2 fois 4i plus b au carré plus 4i كلها carré donc moins 4 fois 6 باش تعطيني plus 24 donc هنا عطنا égale 4 moins 2 fois moins 2 fois 2 égale à 4 moins 4 plutôt moins 4 fois 4i تعطيني moins 16i. b 4 carré هي 16 i carré moins 1 plus 24 باش يعطوني هذا. b ال 4 و moins 16 تعطيني moins 12 moins 12 plus 24 égale à 12 12 moins 16i. هذه فاش تفكركش في هذه. alors égal 4 moins 2i au carré. هذه باش تكون لنا دلتا وهذه بيتي دلتا اللي هي لامدا. توا باش نشوفو لي سوليسيون زد بريم و زد سكوند.
Z prime هي moins B moins racine de delta اللي هي lambda sur 2A اللي moins راه. Et Z seconde égale moins B plus racine de delta sur 2A. نعوضو ونحسبو. اللي égale moins B يعني moins 2 plus 4i moins racine de delta moins 4 plus 2i كلها sur 2a sur 2 fois 1 égale moins 6 plus 6i sur 2 égale moins 3 plus 3i. هذه solution الأولى. solution الثانية moins b اللي هي moins 2 plus 4i plus racine de delta plus 4 moins 2i sur 2 تعطينا 2 plus 2i sur 2 il est égal dans la simplification 1 plus i. Donc les solutions ont moins 3i, moins 3 plus 3i ou 1 plus i. Donc نكتب les solutions dans C égale moins 3 plus 3i et 1 plus i. باهي تعديو الكيستيون اللي بعده. باهي الكيستيون اللي بعده عطانا f de z égale z cube plus 2 moins 2i fois z carré plus 2 plus 4i fois z moins 12i وخلنا لوج على السوليسيون imaginaire pure. قلت لكم وقتها ركزوا لي في هذه. دونك نجرب نعمل f de moins 2i. Donc f de moins 2i égale à moins 2i au cube plus 2 moins 2i facteur de moins 2i au carré plus 2 plus 4i facteur de moins 2i moins 12i. نحسب ok moins 2 au cube quoi égale à moins 8 ben i au cube راهي i fois i égale à moins 1 fois i يعني moins i fois 8 fois moins 8 تعطيني 8 i ok plus donc نخلي 2 moins 2i au carré moins 2 carré égale à 4 4 fois moins 2i يعني moins 4 d'accord. لنا نعمل développement عادي moins 4i عنا moins 2 fois 4 moins 8 fois i carré plus 8 كلها moins 12i. هنا راهو يلزمنا f de z au cube يلزمنا نلقاوها راهو لا f de moins 2i يلزم نلقاوها égal à 0 وقتها نحكي اللي 2i moins 2i est une imaginaire pure واللي هي solution z0. donc عندي 8i moins 8 plus 8i moins 4i plus 8 moins 12i. بدلو كولور باش نعملو simplification. مش عنا 8i شاتم 16i moins 4i يعني 12i moins 12i égale à 0 moins 8 plus 8 donc f de moins 2i égale à 0 alors z0 égale à moins 2i est une solution imaginaire pure. Question B, elle montrer que f de z égale à 2 plus 2i facteur de z carré plus bz plus c. ok هنا باش نعمل développement ومن بعد باش نقابلوها بالإيكواسيون هذه. نبدأ b petit b عنا z plus 2i facteur z carré plus b fois z plus c.
هكا égal à z au cube plus bz carré plus c fois z plus 2i z au carré plus 2i b z plus 2i c. نجيبو اللي عندهم نفس البويسونس بحث بعضهم. donc égal à z au cube plus b plus 2i كلها fois z au carré plus c plus 2ib الكلها fois z plus 2ic. هنا باش تخرجوا لي سيستم عندك b plus 2iz i 2i iz 2i وعندك c plus 2ib. هذم الزوز شنو يقابلوا في الفونكسيون تاعنا؟ نجو نشوفوا عندنا هذه مضروبة فوا زد كاري وهذه مضروبة فوا زد، دونك يقابلوا 2 موان 2 زي و 2 بلس 4 اي. 2 موان 2 اي و 2 بلس 4 اي. للناتج احسب نورمال ايكيفو اللي البي ايكال 2 موان 2 زي، جيبو هذه من هنا تولي موان 2 زي ايكال 2 موان 4 اي. هذه البي نعوضوها لنا، دونك هنا ايكيفو اللي سي ايكال 2 بلس 4 اي، عندي هنا بلس 2 زي فوا بي بجيبها منش تولي لي موان 2 اي فوا بي. طبعا نعوض البي بهذه ونحسب على روحي، يعني 2 بلس 4 اي moins 2 i facteur de 2 moins 4 i. ناخدو باج جديدة باهي، يعني 2 plus 4 i moins 2 i facteur de 2 moins 4 i. نعمل développement عادية باش تولي عندي 2 plus 4 i moins 2 i fois 2 moins 4 i، وعندي moins 2 i fois moins 4 i موان بالموان باش تولي بلوس، وعندي اي فوا اي يعني اي كاري ايكالا موان 1 يعني موان 8. نعمل سامبليفيكاسيون بالكاتر والموان 4 دونك ايكالا موان 6. باهي جو نرجعو للاخرانية، خلينا اللي 2 اي فوا سي يلزمها تكون ايكالا موان 12. شفتوها؟ donc 2i fois c égale à moins 12. هذه باش نعمل بها vérification. c égale à moins 6 معناها 2i fois moins 6 égale à moins 12 i bien sûr نسيتها هذه moins 2i donc c'est vérifié. alors الA معناش مطلبش طلب البي égale à 2 moins 4i et c égale à moins 6. alors هكا نكونو طلعنا البي و سي. كيستيون اللي بعدو خلك résoudre f de z égale à 0. f de z égale à 0 équivaut اللي z plus 2i facteur de z au carré plus bz plus c égale à 0. donc soit z plus 2i égale à 0 ou z carré plus bz plus c égale à 0 et plus c égale à 0. باهي نعوضو هذه بالبي و سي اللي لقيناهم équivaut اللي z au carré plus 2 moins 4i fois z moins 6 égale à 0. اوكي خلوها هكا تمشي سيستم هنا يعني z égale à moins 2i. c'est bon وصلنا لها. هذه فاش تفكركم. باهي خلينا نرجعو شوي لي كيستيون. شوفوا بريميرمون بوتي بي ماشي هي بيدها، دونك لي سوليسيون موجودين عندي سي با لا بين باش نعاود نحسبهم. نرجع للي سوليسيون
ديريكت. هذه وقت لقينا لي سوليسيون نتاعها زد بريم إيجال موان 3 بلس 3 إي et z secondes égale à 1 plus i. Donc, les solutions sont moins 2i, moins 3 plus 3i et 1 plus i. هذو هما les solutions dans z. توا نتعداو للبارتي الثانية من l'exercice واللي هي بارتي géométrie. في البارتي géométrie, le plan est rapporté à un repère orthonormé direct OUV. On donne les points A, B, C des fixes respectifs moins 2i, 1 plus i et moins 3 plus 3i. Soit D, le symétrique de C par rapport à O. Première question, يعني C هي مناظرة ولا plutôt D مناظرة C بالنسبة ل O. أول حاجة خلك justifie que ZD égale 3 moins 3i. باهي يا جماعة، ملي كنا في الكوليج نعرفو اللي سوا سي دا فيكس اكس y سيمتريك بارابور او متاعها اش باش تكون، هو عطانا يقال دي راهي باش تكون دا فيكس موان اكس موان y. دونك الريبونس متاعنا باش عندي زد سي يقال موان 3 بلس 3 اي، الور زد دي باش تكون يقال موان 3 باش تكون لك 3 موان 3 اي. تعداو الكيستيون اللي بعده، قالك بلاسي لي بوان A B C et D. دونك عندنا زد A دا فيكس موان 2 زي، راك يقولك موان 2 زي عبارة عندك الاكس متاعها يقالا 0 واليكريك راهو يقالا موان 2 باش تعرف تصور. دونك الأ الاكس يقالا 0 واليكريك موان 2، دونك باش تكون لي الأ هنا. البي هي 1 هذه البي. السي موان 3 بلس 3 زي، هذه موان 3 1 2 3، دونك سي هوني. والسيمتريك لها شكون 3 بلس 3 اي بلوتو موان هنا موان 3 اي. دونك 1 2 هذه دي. هذا بالنسبة للبي. نتعداو البيتي سي. شنو طلب؟ في البيتي سي طلب منا باش نحسب الديستانس ا بي والا دي اي بي دي، ومن بعد طلب اون تدوير لا ناتور دو تريونغل ا بي دي. اوكي جاو نعرفو وين التريونغل اللي حاجتنا بيه، اللي هو تريونغل هذا ا بي اي دي. نبداو باهي. كيما تعرفوا الناس الكل كي باش تحسب الديستانس ا بي راهي ايكالا الموديول دو زد بي موان زد ا، اللي ايكال زد بي ايكال 1 بلس اي زد ا ايكال موان 2 زي، يعني موان 2 زي تولي بلس 2 زي ايكال 1 بلس 3 اي. alors la distance racine de 1 au carré plus 3 au carré elle est égale à racine de 10. ok, la distance AD نفس الخدمة ZD moins ZA égale ZD عنا 3 moins 3 زي moins ZA plus 2 زي. donc الكلها égale à 3 moins 3 زي plus I plus 2 زي égale à moins I égale à racine de 3 au carré plus 1 au carré racine de 10. نتعداو للديستانس BD. La distance BD ZD moins ZB égale ZD عنا 3 moins 3i moins ZB يعني moins 1 moins i. الكل باش تجينا 2 moins 4i اللي égale racine de 2 au carré plus 4 carré اللي تعطينا racine de 4 plus 16 égale racine de 20 اللي égale z de racine
de 5. Donc, distance AB, racine de 10, distance AD, racine de 10, ou distance BD égale 2 racine de 5. وهو طلب منا déduire la nature du triangle ABD. Le triangle عنا الساعة باش نقولو اللي AB égale AD égale racine de 10. Alors باش يكون triangle ABD, bien sûr isocèle, on a le triangle ABD et isocèle. On a تعداو لاخر question. باهي آخر question طلب منا déterminer l'ensemble de points M d'affixe Z. باهي الام l'affixe متاعها Z tel que le module de Z bar plus 3 plus 3i égale au module de Z plus 2i. باهي شنو معنى الكلام هذا؟ باهي Z bar باهي مشي l'affixe متاع الام اوكي 3 plus 3i يخي هذي فاش تفكركم مشي كاين زد دي بار. دونك هذي كلها باش تولي لا ديستانس ام دي. باهي وهذي الزد هي لا فيكس دو بوان ام والدوزي مشي لا فيكس نتاع الأ. شو ولا عندي ام دي إيجالا ام أ. باهي شو معناها ام دي إيجالا ام أ؟ نصورها باش نفهموها. يعني سوا هذي البوان دي وهذي البوان أ. ام دي إيجالا ام أ راهي الام باش تكون أي بوان من هنا. تنجم تكون هذي ام هذي ام هذي ام هذي ام. شنو يكون هذا بالنسبة لل ادي؟ دونك ام تمثل لنا ام ديكري شكون؟ ديكري لو ميدياتريس دو سيجمون دي ا. دونك ام هو عبارة عن الموسط العمودي للقطعة المستقيم دي. هكا نكونوا كملنا من بعضنا exercice complex بالنسبة لجبات باك انفو. ان شاء الله يكون واضح ومفهوم. ان شاء الله يعاونكم في الريفيزيون نتاع الدفوارات نتاعكم. متنساوش باش تعملوا جيم وابوني وبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم. سلام.